الرحمن الرحيم. البداية كنبغي نشكر القائمين على تنظيم هذا الدوري هذا بالمناسبه، بخصوص الجمعية ديال المسيره، وكذلك المجلس الجماعي ديال تاهلة والجمعية ديال الحرفيين والتجار اللي حاولوا ما امكن يخلقوا واحد النفس جديد في المنطقه، خصوصا تاهلة، بهذا الدوري هذا. الحقيقة كتخوني التعابير يعني باش نشكر هاد القائمين على هذا الدوري، ولكن اللي لاحظت انه الجمعيات ثلاثة بجوج ولا المجلس الجماعي حاولوا انهم يخلقوا واحد جو رياضي في هذه الملاعب هذو، اللي في الحقيقة متنفس جميل في تاهلة الشباب، وكذلك حتى بالنسبة للناس اللي الهواة ديال كره القدم. فدائما يد في يد من اجل المضي الى الامام والسير بكره القدم في المنطقة الى الامام، وشكرا جزيلا. وبركاته. باسمي واسم جميع فريق ثانوية تاهلة كنقدم الشكر، جزيل الشكر لجمعية المسيرة، لجمعية المسيرة للرياضة والتنمية على هذا الدوري الذي يعني ساهمت في تنظيمه. دوري صراحة هو قيمة إضافية لمدينة تاهلة كنتمنوها، وكنتمناو دار مبادرات اخرين بحال اللي غينميو الاخلاق الرياضية وينميو هذا l'esprit sportif عند الناس هنا في تاهلة، وشكرا لكم.